سلام، اليوم غن partager معكم طريقه تحضير crème caramel بلا بيض، بلا فران، بلا crème fraîche. صراحة ما كنتش متوقعه النتيجة غادي تكون بهذه اللذة كلها. يستحق التجربه، تبعوا معايا الوصفه. كاسرونه، كاس الا ربع ديال السكر سنيده، قريصه ديال الملحة، ونديرو يتكراميليزا فوق نار هادئه. هنا الكراميل داب تقريبا كامل، بقالو غير شوية. بسم الله. كاسرونه، جوج معالق كبار ديال السكر، معلقه كبيرة عامرة ديال النشا، flan بنكهه الكراميل، ونصف لتر ديال الحليب. خلطوا بال fouet مزيان. دابا غادي نردو فوق البوطه حتى يعقد شوية. هو هنا يعقد، غادي نزيد عليه flan caramel ونخلط. دابا نكبو الخليط من فوق الكراميل. بسم الله. دابا غادي ندخلوها للثلاجه حتى تبرد مزيان. وهذه نتيجة من بعد ما برد. وهذه هي النتيجة، وبالصحه والراحة. راه كيجي واعر وكيستحق التجربة. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلي واحد like للتشجيع وتعليق زوين وبارطاجيو الفيديو.